أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. سبحان الله ما شاء الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. سبحان الله. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. إلا فمن ابتغى ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. ثم خلقنا النطفة علقة ثم فتبارك الله أحسن ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من وأنزلنا من السماء
لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولله
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله